والله. يا عم ما تنسى الله ندور الليل يا رب بس بالنص. يا عم ماشي تعالى تعالى. يلا يلا. العب بص فين؟ بص فين؟ بص فين؟ ده في موتوسيكل تحت. ده فعلا يا اسطى في موتوسيكل اهو. تعال نشوف تعال. يا اسطى ماشي تعال نشوف تعال. يا اسطى ده هتغرب خالص تعال. يا انت. يا اسطى موتوسيكل يا زغلول. يا اسطى بس انا خايف. يا عم تعالى مش تخاف. تعالى بس تعالى. يا عم ماشي تعال نشوف تعال. حماد انا $100 يا اسطى. لا يا اسطى موتوسيكل حلوه خالص. طب يا اسطى ايه اللي جابه هنا؟ يا عم انا ايه عرفني ايه اللي كان ممكن جابها هنا يعني ممكن تكون العفريت اللي دي ورانا اخر مره. يا عم ايوه فعلا ده ممكن يكون الراجل الساحر اللي دي ورانا المره اللي فاتت. يا عم ماشي بس هو ابعد عن $100 احسن تدوس عليها ولا حاجه مش هتندم $100 وهتندم $100 اصل العفريت ما يجيش. يا عم ماشي انا مش هدم $100 ماشي انت ما تديش بيه انا مش هدم بيه. ماشي. طب المكنه دي عايزين ندورها يا اسطى. انت بص هو مش فيه غير ابو عاد ولا هيدورها لينا. بس هو فعلا اللي هيدور المكنه دي ابو عاد. طب رن عليه قول له تعالى يا عم ولينا مكنه. يا عم ماشي هرن عليه رن عليه يا اسطى رن. يا عم برن اصبر بقى. ايه يا بقى عيال؟ قول له هنا موتوسيكل يا اسطى جامد قوي. يا اسطى احنا لينا موتوسيكل تعالى. يا عم مش بهزر والله تعالى هنا موتوسيكل مكنه حلوه خالص عايزين بس نمشيها بس تعالى بس. يا عم قول له مش تخاف تعالى بس. يا عم ماشي تعالى عد الساعه اللي في اول النت وانا عايز اجيبك. يا عم ماشي سيبه لك تعالى بسرعه. موتوسيكل عادي حلو. يا عم ماشي سلام سلام. قال لي ده يا اساس قال لي ده يا اسطى. يا اسطى ماشي بقى دي داري موتوسيكل وناخده ندي طايرين من المكان ده خالص. يبقى بقى هي دورها وهناخدها ونمشي. طب عيب بيرن. ايه يا ابو عياد فين؟ بس ده ياخده بسرعه سلام. ابو عياد دي بره يا اسطى. اطلع عجيبه بسرعه. اطلع عجيبه انا يا اسطى اطلع عجيبه بسرعه. بسرعه يا زغلول. ماشي يا اسطى تبقى عايزه بسرعه. لا انا كده انا استخبى واعمل فيهم مقلب والله. انت عمال تقول لي تعالى تعالى اجي فين يا ابني؟ تعالى بقى تعالى يا اسطى اخر شويه تعالى بس تعالى. يخرب بيتك يا زلمه انت وسوسن تقول لي جابكوا هنا يا ابني. انت كنا بنغامر جينا هنا عادي يعني تعالى بس تعالى. هو ده الموتوسيكل؟ هو ده الموتوسيكل يا اسطى اهو انت شفته من فوق. طب وسوسه فين؟ مش عارف ساسا فين كان عنده تحت. ايه يا ابني بتاع مين الموتوسيكل ده؟ مش عارف. انتوا من ساعه ما جبتوا $100 دي انا مش مستريح لكم خالص. هو في ايه بالظبط ولا المكان ده في ايه؟ مش عارف. يا عم تعالى ننزل نشوف اخرتها دي بقى نشوف الواد سوسه راح فين ولا نشوف ايه اللي حصل. تعالى ماشي طب تعالى ننزل نشوفه يا تعالى. عم بقى نشوف انتوا ايه. تعالى نشوف القصه بتاعتكم دي. تعالى يا عم. يا اسطى ده يا ابني انتوا نزلتوا هنا ازاي؟ ايوه يا بعيد ايوه يا بعيد. يا ابني الله يخرب بيتك. ايه يا عم في يا اسطى ده يا عم. ايه يا اسطى في يا اسطى بعمل فيديو مقلب يا اسطى. يا عم ده مقلب حد يعمل حد مقلب هنا. بتعمل فينا مقلب ايه الله يخرب بيتك. انت ايه اللي جابكوا هنا؟ يا عم استخف تعالى. بعد قلبي بتضايق. يا اسطى لينا موتوسيكل والمتحف لينا موتوسيكل. موتوسيكل؟ لينا مكنه يا اسطى والمتحف ايه؟ انا شايفه موتوسيكل اهو ماشي بس ده بتاع مين يا ابني؟ مش عارفين يا اسطى بتاعت مين. اما الله اعلم بتاعت مين. طب انا ايه المطلوب مني دلوقتي؟ يعني ايه اللي مطلوب منك يا اسطى؟ مطلوب منك تدور الموتوسيكل وخلاص. تعالى بس تعالى. تعال نشوف ده هيدور ازاي ده ولا ايه ده. تعال يا عم ماشي انزل شوف انزل تعالى شوف. يا عم تعالى بس اتفرج عليها هيعجبك والله. تعالى يا زلمه. لسه ده يا اسطى اهو. تعالى يا ابني. تعالى بقى تعالى هو ده يا اسطى الموتوسيكل عايزين ندور اذا عندهم موتوسيكل اصلي. ايه يا ابني الموتوسيكل ده و$100 تاني برضه زي اللي كانت معاك برضه. ده ايه المكان ده يا ابني ده؟ انت مش عارف والله احنا عندنا هنا يا اسطى وال$100 دي وقاعدين جنبيها ما عادش في جنب ال$100 دي. بعدين الموتوسيكل زي ما انت شايف كده يا اسطى مش عارفين عايزين ندور. احنا بس عايزين ندور يا عم الموتوسيكل وخلاص. ماشي الموتوسيكل ده هتدوروه ازاي بقى؟ يا عم مش مهم بتاع مين يبقى عادي المطلوب ان احنا ندور.
يا ابني هعرف ادوره ازاي بس ده ولا ده؟ يا ابني مالوش مفتاح ده عشان يدور. طب يا عم احنا عارفين ان هو مش ليه مفتاح، ما لو ليه مفتاح مش نرنين عليه. بص هو الحل بتاعه عشان يدور نقطع الضفيره. يا اسطى بس يا اسطى الضفيره، اقطع الضفيره، ايه المشكله؟ لا انت اقطع الضفيره، ايه المشكله؟ اقطع الضفيره يا ابني، هو اي حاجه كده وخلاص. يا عم عادي بقى اقطع بس، يا عم عادي يدور. يا عم ايوه عايزين ندور. ماشي هدوره لكم يا اسطى، هدوره لكم. بص هو في هنا السلوك بتاعت الضفيره دي. ماشي يا اسطى طيب قطع. اقطع يا اسطى، انت اقطع. نتقل بس عليا انت، انا هدوره لكم دلوقتي. بس هو كده السلك اتقطع اهو، ان شاء الله هتدور. قطعت، الله يبارك لك. اوعى حضرت الضفيره، اوعى يا اسطى، اوعى البدله تدور. يا عم انت سمي الله بس في وشك ده، زغلوله وهي هتدور ان شاء الله. سمي الله بس في وشك ده. يا عم انت اللي هتدور، الموتوسيكل يدور يا رب. طب يا اسطى هي عايزه بنزين. ايوه يا بعت بقى، عايز بنزين ولا حاجه؟ يا عم مش عايزه بنزيمة قلبها، خلينا نشوف هندورها ازاي المكنه دي بقى. يا عم ماشي. ابني ذوقك طب يا بعياد. يا سوسه بقول لك انت وزغلول مش عايز حد يزوق، انا هدور الموتوسيكل واقول لكم خدوا اركبوه ماشي؟ ماشي يا اسطى تدورها وادانا انا وساسه. ماشي يا اسطى خلاص يا عم، ماشي يا عم دورها وادانا واحنا هنتصرف. عشان هو ممكن ما يطلعش اصلا من هنا. يا عم عادي لو مش دارت هنلف بيها هنا عادي يا عم، انت دورها بس. بس كده انا هدور الموتوسيكل واخده واخلع منهم بقى. يا رب يدور يا رب. بتفكر في حاجه ولا حاجه في حاجه؟ لا مفيش حاجه يا عم. طب نيجي نزق يا بعياد. مش عايز حد يزوق، انا هدوره لوحدي وهدور لكم ماشي. رب الدور يا رب، يا رب الدور يا رب. اوعى المدرة ده رجع لك. اوعى ده رجع تعرف ده. اوعى